هو ليه الجماعه الايطاليين بتوع فيراري حاطين حصان واقف مش بيجري ومستعجل مع ان دي اصلا عربياتهم؟ اسمع الحكايه. الحصان اللي على لوجو فيراري اسمه كافالياني رامبانت زي ما انت عايز يعني، وده مش اسم نوع الحصان، ده اسم اللوجو نفسه. والقصه اصلا بدات مش من فيراري، ده كان شعار طيار حربي في الحرب العالميه الاولى اسمه فرانشيسكو باراكا. الفيديو ده فيه اسامي كتير، حاول تعديها لي عشان نمشي الدنيا. الراجل ده كان عنده كيف كده انه يرسم رسمه حصان على الطياره بتاعته، حاجه بتدل على قوته في السماء يعني. بس بعد وفاته اهل الطيار ده قابلوا انزو فيراري، الاب الروحي لفيراري دلوقتي، اللي كان ساعتها بيسوق لشركه الفا روميو في سباقات خاصه بيهم وبيكسب كمان. اهل الطيار ده كانوا شايفين في انزو فيراري قد ايه شغفه وحبه ومهارته في سواقه العربيات، فقالوا له خد الحصان ده حطه على عربيتك هيجيب لك الحظ. يا حاج ابو فرانشيسكو، ما كان جاب الحظ لابنك على طيارته، انت بتهزري؟ المهم انزو فيراري وافق، بس عدل شويه عليه، خلى خلفيه الحصان لونها اصفر لون مدينه مودينيا اللي هي موطن انزو فيراري اصلا، وخلى الحصان واقف على الرجلين اللي ورا ورافع الرجلين اللي قدام، غير شعار بورشه اللي بيدي شويه على شكل حصان بيجري، يعني مش بيقول لك انا اسرع واحد، بيقول لك انا واثق واستنى دوري. لو قارنا شعار فيراري مع شعار ماستنج وبورشه، فبورشه زي ما قلنا حصانهم بيجري او اقرب لان هو بيجري، اما ماستنج حصانهم بيجري بس في اتجاه تاني. يبقى نحكي عنها في فيديو لوحده. قول لي بقى من وجهه نظرك انت تحب اللوجو اللي يدل على السرعه ولا الهيبه؟ وبس كده. انا عمر قباري، سلام عليكم.